السلام عليكم. ما زلنا مع رمز العين في الخط المصري القديم والتعبير عن القراءة أو الفهم أو الإدراك أو البحث أو المعرفة أو التدقيق في الشيء. معايا في الفيديو ده، وهو الفيديو رقم 3. كنت نزلت قبل كده فيديوهين وعبرت فيهم عن كلمات، تحدثت فيهم عن كلمات عن القراءة في الخط المصري القديم ورمز العين. في الفيديو ده معايا جملتين، مش كلمتين، ده جملتين. تعالوا مع بعضينا نكتب الجملتين ونبدأ نشرحهم بالتفصيل ونعرف منطوق رموز جديدة في الخط المصري القديم، ونعرف ماذا سجل الخط المصري القديم. يا ترى ايه اللي مكتوب على السبورة ده؟ هنبدأ نوضح ونشرح بالمعاني الحقيقية التي ذكرها المصري القديم في خطه بالتعبير عن المعرفة. ماذا قال عنها برمز العين؟ دي جملة ودي جملة. أنا هبدأ بالجملة دي، يعني دي جملة ودي جملة، كل واحدة فيهم لها معنى والمعنيين قريبين من بعض. هنبدأ نقرأ دائري إري كما في القاموس، اللي هي أرى أو يرى، وهي عبارة عن الرؤية بالتدقيق وهي البحث المعرفي. دي بتنطق زي زي زي، وزي تعبر عن الامتلاك. زي تعبر عن الامتلاك. هنوضحها واحدة واحدة. فالحبلين دول يسموا المغلاق، كأنهم زي مغلاق دايرة كهربائية، هنا طرف وهنا طرف بيلتقوا مع بعض، يسمى المغلاق في الخط. هم العلماء قالوا عنه المغلاق، وده ما يعبر عن كإغلاق دائرة كهربائية. فينطق ذي، وساعات سي، ينطق سين سين أو زين أو ذال وهكذا. ده العنخ. عنخ بيكتب كده في القاموس، ادي العنخ، وده بيعبر عن الحياة. طب وهنا تي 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 معناه الثبات، الثبات. طب هنا دي العين تعبر عن الإدراك، يدرك، يفهم، يعرف، يبحث، يشاهد. هو بيقول لك كده: من يشاهد يصبح زي، يعني صاحب. هنا صاحب، صاحب ايه؟ عنخ، حياة ثابتة. يبقى المعرفة تجعلك تمتلك حياة ثابتة مستقرة. شفتوا جمال الخط المصري القديم؟ شوف انت شايفها رسمة بدون معنى، لكن عن طريق المعرفة الجيدة، يرى أو إرى، أنا حاولت أعمل كده فعرفت المصري القديم عايز يقول لي إيه. في القاموس هو بيقول لك إيه؟ إنهم يعيشون فقط، ده ترجمتها that they live إنهم يعيشون. لا، هو عن طريق القراءة تمتلك حياة ثابتة. يرى في تلك الحالة، ذي هو صاحب، عنخ أي حياة، تي ثابتة، والتي من التقيل يعني الثابت، وكل ثقل أو تقيل ثابت. دي خلصت. نشوف الثانية. إرى برضو زي الأولانية، إري يرى، زي ايه المثلثين في بعض دول ينطقوا دي او يدي، وساعات تلقاها محمولة، تلقاها متشالة كده على الايد، كده في ايد عاملة كده ومحطوطة عليها الرمز ده، وهو بمعنى يدي او يعطي. يبقى القراءة
أو اللي عنده صفة القراءة أو ذي يرى صاحب الرؤية هو يدي حياة، يعطي حياة. أو القراءة دي صاحبة بتجعلك تمتلك حياة، بتعطيك حياة. زي ما نقول القراءة غذاء الروح. القراءة غذاء الروح، أي أن البحث والمعرفة يؤدي بك إلى أن تصبح صاحب حياة. في القاموس تلقاها مترجمة على أنها that they may be given life. that they may be given life. ده الخط المصري القديم، واللي سجله الخط المصري القديم. طبعا لو رحت للقاموس والأجنبي هيديك قراءات عبارة عن لوغاريتم، كأنك بتتحدث عن أساطير إغريقية بدون ما تفهمها. لا، المصري القديم سجل لك حقيقة، وسجل لك كلمات ذات قيمة عالية جدا لمن يريد أن يبحث ويعرف، لمن يريد أن يري أو يرى. كان كل هم المصري القديم أن يرى، يري. ده في أشياء متعددة هجيبها لك هتذهل من فكر المصري القديم عن المعرفة وحبه للمعرفة. ما طولش عليك عشان ما تملش من الفيديو، في فيديوهات تاني جاية كتير إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.